السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنشوفو الكور ديال فاريسوندر ديفلوبمون بالنسبة للتلاميذ ديال أولى بكالوريا علوم رياضية بروميير باك سيونس مات و بروميير باك STE STM و لي سيونس اكسبيرمونطال. إذا على بركة الله، أول حاجة غنشوفو لا ديفينيسيون d'une point penduré. Je connais le point penduré. Dans la définition, on appelle point penduré au point massif de couple A de masse A, où A est un point du plan ou de l'espace E à un réel. D'abord, je vais vous le barycentre de deux points, je vais vous enchaîner le barycentre. Et dans la définition, il y a soit A et B deux points et A et B deux réels dans la somme n'est pas nulle. Alors, il existe un unique point G du plan tel que A GA plus B GB égale à vecteur nul. Il y a A vecteur GA plus B vecteur GB égale à vecteur nul. Il y a le point G et le point G. Le barycentre des points A et B effectué dans des coefficients A et B. On dit que j'ai le barycentre du système de points A de masse A et B de masse B, les points pondérés A et B. Et on écrit G égale à barycentre de A et B et B. Donc exemple مثلا لكن عندنا مثلا خدينا لو سيغمون AB. إذا خدينا سيغمون AB و I هي المليون ديالهم، I هي 100 مليون. دونك عندنا ليغاليتي هنايا حيت I خدينا I مليون de AB. Donc في الحالة شدنا الفيكتور EA égal à الفيكتور BE، أو مثلا الفيكتور AI égal à الفيكتور IB حيت I milieu de AB. Donc équivalent quoi؟ Donc EA égal à quoi? Égal à moins IB. تفرين ضربنا في moins 1 رديتها هي IA. إذا أنا درت IA عطيني هنايا BI إيكال BI. دونك أنا غندير moins 1 وغندير IB. دونك إيكيفالون كوا؟ رجعو هاد moins IB رجعو هنايا تولي عندنا IA بلس IB إيكال كوا؟ إيكال vecteur nul. Donc équivalent quoi on a le point I هذه égal à quoi? égal à le barycentre ديال les points pendurés. الأولى هي A لا ماس ديالها شحال؟ العدد اللي مضروب في I أنا هو واحد، و B نفس الشيء لا ماس ديالها مضروب هنايا هو واحد. إذا I هي الباريسون ديال لي بوان A دو ماس 1 et B دو ماس 1. متفقين؟ مثلا نخدينا نديرو دوزيام اكزومبل باش تفهمو شناهي الباريسونتر، مثلا المفهوم ديال الباريسونتر. دابا خدينا واحد فيكتور مثلا، واحد سيغمو خديناه AB وغنقسموه على 3 قطع يكونوا متساويين. متفقين؟ غناخدو مثلا لو بوان جي هي هادي بحيث المسافة كتساوي المسافة كتساوي المسافة. متفقين؟ دونك اون في هاد الحالة اون لا خدينا مثلا الفيكتور اجي شا كتساوي اون فونكسيون دو جي بي. لكن هادو متساويين، دونك اجي غتساوي جوج جي بي غتساوي 2 جي بي. إذا خدينا جوج جي بي دو فيكتور جي بي عطينا اجي. متفقين؟ دونك في هاد الحالة لا ضربنا في موان 1 دونك عطينا إذا ضربنا في موان هنايا
عطينا موان ا جي جي ا يقال لك واحد ملي ضربنا هنا في موان زد، هنا غنضرب في موان زد، ولا عندنا موان دو جي بي. دونك ايكيفالون كوا ان هاد موان دو جي بي نردو هنا تولي عندنا جي ا بليس دو جي بي يقال فيكتور نيل. دونك ايكيفالون كوا في هاد الحالة ان جي غتكون هي الباريسون تاعش، الباريسون ديال بوان ا الى ماس ديالها عفوا لا ماس ديالها هي ان، و البوان بي الى ماس ديالها شحال هي دو. اش كتلاحظوا دابا هنايا باش مثلا نعتبروا هاد البوان جي تكون البرا ديال مثلا الميزان، هاد لو بوان جي، اذا باش البار تبقى عندنا اوريزونطال تبقى متوازنه مثلا بحال لا ماس ديال خاصها تكون مثلا 1 كيلوغرام هنايا، نعتبروا ان هاد لابار هوموجين. اذا لا باش تبقى لابار متوازنه خاص تكون فوق 1 كيلوغرام و بي خاص تكون فوق 2 كيلوغرام. اذا اللي كانت 2 كيلوغرام وهنا 1 كيلوغرام وكانت البرا هنايا، اذا لابار تبقى اوريزونطال متوازنه. متفقين؟ هذا هو المعنى ديال الباري سونتر. اذا في غتكون مثلا هاد لابار هادي لو سونتر دو ماس ديالها فيها يكون بالضبط. متفقين؟ اذا مثلا المثال الاول شفنا فيه المثال الاول كانت اي دون لو ميليو، دونك غيكون لو ميم ماس هنا وهنا. اذا 2 2 3 3 قدر مثلا هذا اي ا بلس اي بي فيكتور اي بي ايكال فيكتور ني، دونك قدر تكون 3 اي ا بلس 3 اي بي. ضربنا في 3 نضرب في 3 فوا فيكتور ني يا با فيكتور ني، دونك 3 اي ا بلس 3 اي بي. دونك ملي كتكون عندنا اي ولا جي باريسون ديال 2 بوان ديال 2 بوان عندهم لو ميم ماس، دونك ديك البوان كتكون هي الميليو. اذا نرجعوا للدرس ديالنا، اذا بوزيسيون du barré centre, position du barré centre, soit G, le barré centre du système de point A, les coordonnées la masse de la A ou B, la masse de la B, on a. Il y a A, G, A, G égale à B sur A plus B A B. Et la position de maintenant G va être les vecteurs A, G ou A, B qui sont collinéaires. Ça veut dire fois vecteur que ça veut dire fois vecteur. Donc les vecteurs collinéaires. و لي بوان جي او ا و بي يكونوا سون اليني بطبيعة الحال. حيت عندنا بوان مشتركة بيناتهم هي ا. دابا نشوفو العلاقة من جاتنا هانتوما نذكرو فيها. اذا عندنا لكات عندنا حنا نحتاجو في التمارين باش نحدو مثلا اذا هنا كانت عندنا سي جي ايكالا الباري سونتر ديال لي بوان ا دو ماس ا و بي دو ماس بي تيل كو بعدا ا بلس بي ديفرون دو زيرو مخاص تساوي زيرو. اذا في هذه الحالة دونك كان جي ايكالا فارياسيون ديال لو بوان، دونك لا ماس ا فوا الفيكتور جي ا بلس كوا بلس بي لا ماس بي فوا جي بي ايكالا فيكتور نول. دونك ايكيفالون كوا دونك جي ا نحتفظ بها، دونك هاد جي بي نكتبها اون فونكسيون دو جي ا. متفقين؟ اذا جي عندنا هنا نخليها ا جي ا غنخليها بليس هنايا غندخل دابخي غولو سينشا غندخل ا. شتو اللي عندها تولي عندي بي جي ا بليس ا بي ايكالا فيكتور نول. دونك ايكيفالون كوا في هاد الحالة ان ا جي ا اش كتساوي لنا زائد بليس بي جي بليس جي ا بليس بي ا بي ايكالا كوا ايكالا فيكتور نول. دونك ايكيفالون كوا في هاد الحالة غنعمل هنا عندي ا جي ا بلس بي جي بي هي ا بلس بي فيكتور جي ا ايكالا كوا غنبدا نحولها هنايا تولي عندنا هي موان بي ا بي. دونك هاد الموان غنحيدها من هنايا
كيفاش غنحيدها؟ غنضرب فاش في موان 1. دونك ملي غنضربو في موان 1 دونك ملي غنضربو في موان 1 غتبقى عندنا هنايا ا بلس بي. ملي غنضرب في موان 1 غنقلب هادو تولى ا جي. دونك غنضرب هنا في موان 1 تبقى عندي بي ا بي. دونك ايكيفالون كوا ان فيكتور ا جي شنو كتساوي؟ هي بي على ا جي، هي بي على ا بلس عفوا ا بلس بي فيكتور ا بي. دونك هاد لي فيكتور ا جي و ا بي كولينيير و لي بوان ا جي و بي سون دي بوان الينيير. هي العلاقه اللي شفنا قبيله بوغ مثلا تيتيرميني باش نحدد اون كونستروي الجي مثلا نخدمو هاد العلاقه باش نشوفو الجي لا بوزيسيون ديالها فين تكون. Remarque, si A égale à B, on dit que G isovéré centre de A et B. C'est-à-dire que G retrouve le milieu de AB. Et on a AG égale à 1 demi AB. Là, je la masse ديالهم يكونوا بجوج متساويين مثلا. ملي كيكون لا ماس ديالهم متساويين مثلا A égale à B تولي عندنا مثلا A هنا A plus A. إذا A لا 2 A اختزل ب A بقى عندنا 1 demi AB. Donc AG égale à 1 demi AB. Donc غتكون هي G غتكون في هذه الحالة جي في هذه الحالة غتكون هي لو فاري سونتر ايزوباتري سونتر. دونك غتكون جي هي الميليو دو في سيغمون ا بي. بالنسبة هوموجينيتي دو فاري سونتر، إذا سي جي اي لو فاري سونتر دو ا de masse A et le point B de masse B, alors pour tout réel k différent de 0, alors j'ai le varie centre ديال A ضربنا K في A و B la masse K B. سهلة بالنسبة للديمونستراسيون. إذا كانت عندي جي لي فاري سونتر ديال لي دو بوان A و B، دونك A جي A plus B جي B إيكال فيكتور نول. دونك غنضرب هنايا في K وغنضرب هنا في K. دونك من هنا نتو إلا كانت إذا كانت عندي جي إيكال جي هي الباري سونتر، الباري سونتر ديال دو بوان A de masse A et B de masse B. Donc في هذه الحالة غناخد K différent de 0 soit K différent de 0. Donc équivalent quoi? Équivalent أن AGA plus B GB égal à vecteur nul. Donc غنضرب بما أن K différent de 0 غنضرب دابا هنا في K وغنضرب هنا في K. غعطينا اش غعطينا K ملي غنضربو هنا في K غعطينا KA GA بلس كوا KB GB إيكالا فيكتور نول. دونك ما عندي من هنا نرجع هنا من هنايا لهنا. علاش؟ حيت قلنا K ديفيرون دو 0. دونك ايكيفالون كوا أن جي إيكالا كوا هي الباري سونتر ديال اش تاع البوان A اللي لا ماس ديالها KA و ديال B اللي لا ماس ديالها كما كتشوفوا هما KB. متفقين؟ هي هاد لا بروبريتي هادي. إذا كان جي فاريسون ديال A و B عندنا الحق ضربنا في K وهنا في K في أي عدد بحال. بالنسبة ريدكسيون فيكتوريال عفوا إذا بالنسبة للريدكسيون فيكتوريال إذا عندنا بالنسبة للريدكسيون فيكتوريال إذا si G est le barycentre de A de masse A et B de masse B avec A plus B différent de 0 طبيعة الحال، alors tout point M du plan on a AMA plus BM égale à A plus BMG. La démonstration سهلة ديال هادي طبيعة الحال. إذا كما عندنا نحسبو AMA plus M إذا غنحسبوها دابا عندنا نبينو دابا هادي tel que أن G فاريسون ديال لو بوان A و B. إذا نحسبو A MA و B MB. دونك ملي غنجيو نحسبو A
غنحسبو دابا A M A plus B M B donc égal à quoi؟ إذا A M A غندخل لو بوان G tel que أن G هي الباريسون ديال A و B إذا غندخل لو بوان G d'après relation Charles هي M G plus G A ياك بلس إذا غندخل هنا بي هنايا ام بي غندخلها حتى هي جي تولي ام جي زائد جي بي دونك ايكال اكوا دابا غنشر هي ا ام جي بلس ا جي ا بلس بي ام جي بلس بي جي بي دونك ايكال اكوا ايكال ا ام جي ياك غنحط حدا هاد بليس بي ام جي ونتبعها ا جي ا بليس بي جي بي دونك كوم جي هي الباريسون ديال البوان ا دو ماس ا اي بي دو ماس بي هادي شنو غتعطيني فيكتور نول دونك اش بقى عندي في الاخر بقى عندي ا ام جي بليس بي ام جي بور توت بوان دو بلون ام دو بلون هي هادي متفقين دونك يمكن لينا دابا هنا ام جي غنعمل اب ام جي دونك عطينا ا بلس بي ام جي بالنسبه للكوردوني دو فالي سونتر بالنسبه للكوردوني اذا اللي كانت عندي واحد بوان ا كوردوني ديال اكس ا اي او بي اكس بي اي بي الوغ لي كوردوني ديال فالي سونتر جي دو سيستيم ا دو ماس ا بي دو ماس بي الوغ بالنسبه l'abscisse ديال لو بوان جي كيكون هو لا ماس ديال لو بوان ا فوا l'abscisse دو بوان ا بلس لا ماس دو بوان بي في l'abscisse دو بوان بي على مجموع ديال لي ماس ا بلس بي و ايكغيك جي تاع طبيعة الحال هي ا ايكغيك ا بلس بي ايكغيك بي على ا بلس بي. اذا بالنسبة لا ديمونستراسيون ديالها حتى هي بسيطة نفس الشيء دابا شفنا الفارياسيون ديال 2 بوان نفس الشيء بالنسبه للفارياسيون ديال 3 بوان اذا ملي كان عندنا 3 بوان اذا سواء ا بي سي 3 بوان ديستانغ ا و بي و سي 3 réels dont la somme n'est pas nulle alors il existe un unique point G du plan tel que AGA plus BGB plus CGC égale à vecteur nul. اذا G l'opération des points pendurés AA BB et CC كنكتبوا على الشكل نفسي ولات عندنا 3 بوان ونفس الشيء كيكون عندنا هاد لا سوم ديال ا بلس بي بلس سي راه ديفاندو زيرو نفس الشيء اللي كان عندنا 4 بوان على طبيعة الحال اذا نفس لاستيس وبالنسبة ملي يكون عندك 3 ملي كيكون عندنا 3 بوان ملي كيكون عندنا 3 بوان طبيعة الحال ملي كيكون عندنا قلنا 3 بوان ملي كنبغيو نحسبو ملي كان عندنا جي فارياسيون ديال لو بوان ا و بي و سي دونك ا جي ايكال 1 سور ا بلس بي بلس سي اذا ا اللي خرجنا بقى عندنا بي اذا غتساوي 1 سور ا بلس بي بلس سي فاكتور ديال بي ا بي بلس سي AC. Ou si A ou B ou C ne sont pas alignés, le point G appartient à le plan tabel A, B, G. Le barycentre ne change pas si on multiplie dans les 3 coefficients dans un réel différent de 0. Comme je l'ai dit, là, quand A égale à B égale à C, G, le barycentre de le point A, B, C de même masse, G qui se met isobarycentre de A, B, C, où G est aussi le centre de gravité du triangle A, B, C qui se met le centre de gravité du triangle A, B, C. بالنسبه للبروبريتي بحال اللي شفناها قبيله اذا كانت عندنا جي بايس ديال 3 بوان دونك ا ام ا زائد
BMP زائد CMC إيكال A plus B plus C MG بحال اللي شفنا قبيله. وبالنسبة هنايا راه كاين واحد خطأ مطبع هنايا. اكس جي كتساوي ا اكس ا بلس بي اكس بي بلس سي اكس سي على ا بلس بي بلس سي. نفس الشيء ايكغيك جي كتساوي ا ايكغيك ا بلس بي ايكغيك بي بلس سي ايكغيك سي. ا و بي و سي كنعني بهم مون لي ماز ديال لي بوان ا و بي و سي على ا بلس بي بلس سي. كما كتشوفوا هنايا دابا بالنسبة حاجة جديدة لاسوسياتيفيتي دو باري سونتر. دونك لا كان عندنا جي لو باري سونتر ديال لو بوان ا دو ماس ا اي بي دو ماس بي اي سي دو ماس سي و ا بلس بي بلس سي ديفيرون دو زيرو. سي اش لو باري سونتر واحد ديال دو بوان ا و بي avec a plus b différent de 0, alors je dis que la variation des deux points h les mazera a plus b ou le point c c'est طبيعة الحال. هاهي مثال هانتوما. دونك لكان عندنا لو بوان ا الماس ديالها ا و لو بوان بي الماس ديالها بي و لو بوان سي الماس ديالها سي. عندنا الجي هو الباري سونتر ديال هاد التروا بوانت. تبعوا معايا. لا كانت عندنا سي هاد ا و بي عندنا اش هي الباري سونتر ديال لو بوان ا و بي في هاد الحالة جي بما انه الباري سونتر ديال 3 بوان في هاد الحالة جي كيكون هو الباري سونتر ديال هاد لي دو بوان. شنو هما؟ اش لا ماس ديالها هو ا بلس بي و سي طبيعة الحال. متفقين؟ هي هادي اللي قال لينا. نفس الشيء كان عندك 4 بوان على نفس لاسيس. إذا remarque si j'ai le variation du point penduré A, B, C, si A plus C différent de 0, donc A bar est le variation partiel de B et C. Et le variation de partiel de B et C, alors je dis que la variation de AA ou A prime de A prime la majorité B plus C. نفس اللي كانت عندنا A plus C différent de 0. دونك جاي كونفاليسيون ديال لو بوان بي اللي مازيرو غيبقى بي وديال لو بوان بي بريم اللي مازيرو غيكون A plus C وهكذا. إذا lorsqu'il existe des droites A prime B prime C prime يكونوا 50 en G 150 en G طبيعة الحال. Il y a une détermination بالنسبة de l'ensemble des points. Et l'ensemble des points TK tel que M appartient au plan tel que et dans la norme de AMA plus BMP plus BSCMC égale à K. Donc si A plus B plus C différent de 0, alors il existe un point G de variation de le point A de masse A et B de masse B et C de masse C tel que la somme de يساوي هو A plus B plus C M G شنا قبيلة. Donc M là قد apparaît TK équivalent أن M G شنا غتساوي K sur la valeur absolue de A plus B plus C. إذا premier cas لا كان هاد كان نيجاتيف في هاد الحالة غتكون لونسومبل فيد حيت لا ديستونس ميمكنش تكون سالبة. لا كانت إيكالا زيرو دونك في هاد الحالة لونسومبل تاع زيرو غتساوي في هاد الحالة غتساوي لو هي لو بوان جي لونسومبل كامل. ولا كانت كا بوزيتيف غتكون هي السيركل السونتر ديالها غيكون هو جي والغيون ديالو غيكون هو هاد كا سيغ لا فالور ابسولو دو A plus B plus C. إذا الفارياسيون ديال بوان كيلكونك نفس الخصائص كيتعاودو لي بوان كيلكونك. دابا نشوفو دي زيكزيس دابليكاسيون. إذا حاليا غنشوفو
كما قلنا les exercices d'application. إذا نشوفوا l'exercice 1. إذا soit A et B et c'est un triangle. P, le symétrie de B par rapport à C, et Q, le point défini par CK égale 1 tiers CA, et R, le milieu de AB. Prouver que P et Q et R sont alignés. Et باش prouver en P et Q et R sont alignés, et même بأن point من هادو مثلا Q باريسون ديال point بوندري P et R. إذا نبغي نديرو رسم توضيحي. إذا AB إذا عندنا A, B, C, un triangle. P, le symétrie de P par rapport à C. إذا عندنا P غتكون هنايا. إذا عندنا المسافة كتساوي المسافة، وعندي قلنا سي كيو إيكالا ان تيير سي أ. دونك فيكتور سي أ نقسم على 3 وغناخد منها شحال سي كيو. من انطلاقا من سي غناخد وحدة. إذا كيو غتكون هنا، وقالنا ار ميليو ديال ا بي. دونك نقسم على 2. دونك هاد المسافة كتساوي المسافة. هاد المسافة هي ار، يكفي أن البوان ار و كيو و بي سون طاليني. إذا في هاد الحالة إذا أولنا أول حاجة أولنا علاقة ياك. دونك مباشرة يلا هاهي أولنا. دونك اش عطينا؟ ضربنا في 3 عطينا 3 سي كيو إيكالا 1 سي أ هي سي أ. دونك إيكيفالون كوا أن 3 سي كيو إيكالا ندخلو هنا كيو تعطينا سي كيو بلس كيو أ. دونك كيو أ شحال تساوي كيو أ؟ كيو أ شحال تساوي؟ كتساوي هي 3 سي كيو موان سي أ. متفقين؟ إذا كما قلنا أن سي كيو هي هذيك هي ان تيير سي أ. مزيانة. إذا في هذه الحالة كما قلنا كيو أ اش غتساوي؟ إذا كيو أ غتساوي هي، إذا نحولو هادي هنا لقينا هي 2. إذا من 3 سي كيو نقصنا من السي كيو هي 2. إذا هي 2 سي كيو. دونك نقدر نحكي في هذه الحالة إيكيفالون أن كوا أن كيو أ. إذا نحول هادي هنا لقينا موان 2 سي كيو هي بليس 2 كيو سي إيكالا كوا إيكالا فيكتور نول. متفقين؟ نمشيو للحالة الثانية. عندنا سي عندنا بي هي بوسيميتي ديال بي. دابا هي غولاسيون نسميوها غولاسيون 1. نمشيو للحالة الثانية. عندنا سي عندنا بي هي السيميتري ديال بي بارابور سي. دونك سي هي الميليو ديال سيغمون بي بي. دونك في هاد الحالة نشديت سي بي وزدت ليها سي بي. شنو عطينا؟ عطينا فيكتور نول حيت سي هي الميليو ديال بي بي. متفقين؟ دونك دخلت كيو هنايا ودخلت كيو. شنو عطينا؟ عطينا سي كيو زائد كيو بي زائد سي كيو زائد كيو بي إيكالا فيكتور نول ياك. دونك أنا كتهمني كيما خدينا العلاقة هي بي بي لو سيميتري دو بي بارابور أ سي. متفقين؟ إذا أنا كتهمني مثلا هنايا هاد كيو بي. هاد كيو بي غنخليها هنايا كيو بي إيكالا كوا. دونك عندنا سي كيو زائد سي كيو هي شحال؟ هي 2 سي كيو. نحولو هنايا تولي موان 2 سي كيو. عندنا هنايا كيوب بي نحولو هنايا موان كيوب بي. دونك نسبقنا كيو تولي عندنا كيو بي إيكالا كوا. نحولو هادي هنايا ونحولو الموان تولي عندنا موان 2 كيو سي موان كيو بي. هادي هي لا غولاسيون الثانية.
بالنسبة للغولاسيون الثالثة اش عندي هنايا؟ عندي ار هي الميليو دو ا بي. عندي ار هي الميليو دو ا بي. دونك في هاد الحالة عندي ار هي اللي كانت ار هي الميليو دو ا بي، دونك ار ا لازمت عليها ار بي غعطيني فيكتور نول. دونك انا كما هي عندنا ار ميليو هنايا هاي ار ميليو دو سيغمون ا بي، دونك ار ا زائد ار بي غتساوي فيكتور نول. متفقين؟ دونك نفس الشيء غندخل هنا كيو ندخل هنا كيو تعطينا ار كيو زائد كيو ا زائد ار كيو زائد كيو بي إيكالا كوا إيكالا فيكتور نول بطبيعة الحال. يعني نخدمها غولاسيون شار. دونك عندنا هاد ار كيو زائد ار كيو هي دو، إذا عندنا هاد ار كيو زائد ار كيو هي دو ار كيو. إذا هو إيكالا كوا نحولو هادو هنا يعطينا موان كيو ا، باش نحولوها هنا تولى موان كيو بي. دونك نضربو هنايا موان زا وهنا في موان زا، ضربنا في موان زا قعدنا دو كيو ار إيكالا كيو ا بلس كيو بي. دونك هذه هي الغولاسيون الثالثة. دونك في التمرين انا باغي نبين ان بي و كيو ار سون طالينيين. متفقين؟ دونك اش غندير دابا انا هنايا؟ غنجمع هاد كيو بي مع دو كيو ار، كيو بي زائد دو كيو ار. شنو كتساوي كيو بي؟ هي دو كيو سي موان كيو بي. وش كتساوي دو ار سي؟ هي كيو ا بلس كيو ا بلس كيو بي. دونك هاد موان كيو بي مع كيو بي بلس كيو بي تختازلو، شنو بقات عندنا؟ دو كيو سي زائد كيو ا. نرجعو للعلاقة الأولى. العلاقة الأولى واش عندي فيها؟ كيو ا زائد دو كيو سي شنو كتساوي؟ فيكتور نول. متفقين؟ دونك ها هي كيو ا، ها هي كيو ا بلس دو كيو سي، دونك إيكالا فيكتور نول دابخي ان. الوغ اش نستنتجو هنايا؟ من حسبنا كيو بي زائد دو كيو ار لقيناها هي فيكتور نول. دونك كيو في هاد الحالة اش يشكل ليا؟ إيكالا الباري سونتر ديال اش؟ الباري سونتر ديال دو بوان بي لي لا ماس ديالها شحال؟ هي ان، و ار لا ماس ديالها دو. متفقين؟ دونك في هاد الحالة لي بوان كيو اي بي اي ار سون الينيي. دونك عندنا هنا 3 بوان، دونك طبيعي يكونوا الينيي. الا كانوا مثلا هنايا هاد 2 بوان مع البوان يضربوا، ولا كانوا مثلا 4 بوان مثلا كيو فاريسون ديال واحد 3 بوان ميمكنش يقولوا انو الينيي. ما يمكنش في هاد الحالة، غير عندي حنت عندي كيو فاريسون ديال 2 بوان. ندوزو لا دوزيام اكسرسيس. Il a dit soit A et B et C un triangle où les points A, B, C et G sont tels que C هو الفارياسيون ديال لو بوان A, B et G. يمونطري ان G هو السونتر دو غرافيتي دو A, B, C. اذا باش نبينو ان G هو السونتر دو غرافيتي خاصنا نبينو ان G A plus GB plus GC égale à vecteur nul. Donc on a A, B, C un triangle, le point A ou B ou C et G sont tels que C est le centre de gravité ديال A, B, G. إذا on a في الحالة on a في الحالة C égale quoi? égale هو الباريسوندر
ديال لي بوان A et coordonnées la masse ديالها 1 و B la masse ديالها 1 و C ou G عفوا la masse ديالها moins 3 كما كنشوفوا هنايا C le variation de point A1 B1 G moins 3 غير موضع ان G هو centre de gravité. دونك باش نمونطريو ان جي سونتر غرافيتي خاصنا نحسبو جي ا بلس جي بي بلس جي سي، ها هي الفيكتور نين نقدرو نحسبو نبداو بها مباشرة. اذا اون كالكول يلا اون جي ا بلس جي بي بلس جي سي، يعني نحسبو دابا هادي كما كنعرفو ان سي هو الفارياسيون ديال هاد لي بوان هادو ياك. دونك غندخل سي هنا وغندخل سي هنا وغندخل سي هنايا. دابا بلا ما ندخل سي هنا ندير جي سي، دونك غندخل سي هنا وغندخل سي هنا غتولي عندي جي سي بلس سي ا بلس جي سي بلس سي بي بلس جي سي. دونك اون كوا اون جي سي زائد جي سي، نبداو بالجي ا ب سميتو بالسي ا هي الاولى. اش عندنا هنا سي ا هاهي ايكالا سي ا مورا اش عندي دابا هادي درتها عندي سي بي هاهي بلس سي بي بلس عندنا جي سي، عندنا جي سي زائد جي سي هي 2 جي سي زائد جي سي هي 3 جي سي، هي 3 جي سي. دابا انا خاصني نبدا بالسي، ها السي ها السي. دابا انا باش نبدا بالسي غنبدل دابا لو سين وغنبدا ندير جي سي. دونك ايكالا سي ا زائد سي بي موان 3 سي جي. متفقين؟ دونك ايكالا كوا هادي ايكالا فيكتور نيل. علاش؟ كار هاهي سي ايكالا الفارياسيون ديال لي بوان ا دو ماس 1 و بي دو ماس 1 و سي دو ماس موان 3. متفقين؟ دونك j'ai le centre de gravité de triangle ABC. إذن التمارين إن شاء الله ونخدموا شيء أكثر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.